السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم أمل نبتي في البودكاست رسالة، وين راح نرافقكم. Je vous accompagne chaque lundi، كل اثنين، afin de partager avec vous des expériences et des connaissances dans l'objectif d'améliorer notre vie et de se rapprocher d'Allah سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ال quatrième épisode du podcast رسالة. Le sujet تاعنا اليوم راح يكون كما وعدتكم على les croyances et les valeurs، يعني القيم والاعتقادات اللي يعاونونا باش نزيدو plus de confiance en nous-mêmes، ثقة في النفس أكثر، et en même temps تقدير الذات، يعني l'estime de soi. Donc هنا اليوم رايحين نشوفوا هاد الاعتقادات وهاد les valeurs وكيفاش يكونوا pour avancer dans notre vie، pour justement قبلها prendre les bonnes décisions. Donc نبداو اول حاجه ب la confiance en soi. La confiance en soi، هذه الثقه بالنفس، هي c'est un sentiment de sécurité inné، يعني هذا الاحساس بالامان اللي يتزاد معانا وتشيه مع الوقت. احنا وحنا نمشيو في حياتنا وش نعيشو الظروف اللي نفوتو عليهم، تما يبدا هذا الاحساس ينقص، يبدا ينقص، وهو قد ما ينقص يعني هذيك الثقه بالنفس تاعنا تنقص ويبداو les blocages في الحياه تاع العبد. Donc احنا اليوم رايحين نشوفوا كيفاش حتى يبدا ينقص هذا الاحساس. لو كان نرفدوا l'exemple، كي نكونوا صغار en général on essaye نروحوا نجربوا الحوايج. D'ailleurs كي نبداو نمشيو نبداو نوقفوا، نمشيو ونطيحوا، نطيحوا نعاودوا نوقفوا، نطيحوا ونعاودوا نوقفوا. واش معناتها هذه؟ Y avait toujours une confiance en nous بلي ايه malgré طحت توجعت شويه بصح نقدر، داخل في داخلي بلي نقدر. Donc هاد les pieds نقدر نوقف ونمشي عليهم. Par exemple نرفدو حاجه، نرفد باش ناكل، طيح لي المغرف، من بعد je réessaye. Donc كنا نعيشوا التجارب وحنا صغار. من بعد كي يبدا المحيط تاعنا يحبس فينا، يعني يبدا يخوف فينا، لا ما ديرش هذه راه كي تصرى لك هكذا، ما ديرش. Des fois on essaye ما يخليناش même pas نجربوها. هنا يبدا الخوف. Par exemple si on reste toujours مع l'enfant كي يكون صغير هذاك الطفل، هنا كي يوقف يطيح normal، بصح كي تكون la douleur par exemple يدير حاجه سخونه تكون la douleur ما يعاودش يرجع لها، parce que ثم على بالو y a un vrai danger. Mais في الحوايج الاخرين il essaye. Mais حنا كي يبدا هذاك الخوف، يبدا نخافوا، وذاك الخوف يبداو يجيو معاه اعتقادات خاطئين ثاني معاه، يبداو بعد كيروحوا لحوايج اخرين beaucoup plus، يرجعوا des peurs imaginaires، يعني beaucoup plus في خيالنا. Par exemple انت ما تقدرش تقرا ولا انت ما تقدرش تنجح، donc نبدا نخاف انا من هذه تاع راح ندير امتحان، خايفه puisque في راسي انا يبدا اعتقاد و j'ai perdu هذاك le sentiment de sécurité par rapport aux examens، par rapport l'école، par rapport. Et donc هنا يبداو هذا يترسخوا الاعتقادات الخاطئه معاهم هذاك الاحساس تاع الخوف الخيالي، وهنا تروح هذيك الثقه بالنفس. C'est là où on perd notre confiance en nous-mêmes. Donc, دركا احنا la chose اللي حابينها c'est que نبداو نعرفوا وش هما الاعتقادات اللي لازم يكونوا عندنا باش justement on avance dans notre vie، باش نرجعوا هذه الثقه في نفسنا اللي هي تاعنا. هي قد ما تنقص الانسان يدخل كما قلت المره اللي فاتت في l'épisode passé، يبدا يدخل في صراعات داخليه لانه ما يرجعش هو حس بحاجه وش راهو يدير حاجه اخرى. Donc هنا كي نشوفوا هذه الاعتقادات اللي يعاونونا باش on avance et on récupère، نعاودوا نسترجعوا هذيك الثقه تاعنا بنفوسنا. نشوفوا الاولى فيهم هي الاعتقاد اللي مربوط بالله سبحانه وتعالى. Donc انا قد ما يكون عندي هذيك la croyance، قد ما تكون forte هذيك الاعتقاد تاعي باللي كاين ربي سبحانه مش رايح يخليني، رايحه تعطيني اكثر ثقه في نفسي باش نروح وندير هذيك الحاجه. قد ما يكون عندي اعتقاد راسخ باللي انا هنا je suis pas pour rien، مانيش هكذاك برك جيت هنا، mais جيت puisque كاينه رساله راح نديرها، كاين اشياء donc راح نديرهم باش يوصلوني لهذه الرساله. Donc هاد les choses مادام ربي سبحانه هو اللي كلفني بهذا الشيء وخلقني لجالته، donc ربي سبحانه sûrement عطاني واش لازمت لي. Et là كي نكون واعيه لهادو je vais avancer، راح نروح ندير. ومن بعد نفس الاعتقاد اللي يكون عندي c'est que je me donne le droit à l'erreur، نعطي لنفسي هذاك الحق تاع باش نخطا. Donc انا نرفد هاد la décision ونروح نديرها، لا نجحت يعني صح راني ماشيه في طريقي وهنا راني هذا واش في رسالتي ونكمل فيها. لو ما نجحتش هنا ما عندها زوج معاني، soit هاد la chose راهي كي ماهيش تاعي، d'accord، donc عشت تجربه تعلمت منها حاجه باش ما نبقاش نودر وقتي فيها. La deuxième des choses, c'est que ولا هذه الحاجه راني مازال ما تكونتش، مازال ما عنديش tout ce qu'il me faut pour avancer. Donc هنا dans ce cas je vais me préparer، mais في الحالتين راح نكون gagnante، لانه راني منا يا استفدت تجربه يا استفدت تاع un autre pas اللي نمشي به vers mon objectif ولا la mission تاعي. Donc الاعتقاد الاول كما قلنا يكون ثقة بربي سبحانه تكون كبيرة، يعني يكون يقين كبير، تكون عندي ثقة باللي ربي سبحانه il m'a donné tout ce qu'il me faut. عليك ربي سبحانه ما خلقناش كيف كيف وما عندناش كلش كيف كيف، لأنه كل واحد عنده وش لازم له باش هو اللي ينجح فيه. Donc قادرة حاجة تكون عندي ما تكونش عند الآخر، parce que كان تجي عند الآخر ما تفيدوش، حاجة عنده ماهيش عندي parce que لو كان تجي عندي ما تفيدنيش. Donc chacun a ce qu'il lui faut. Justement كي تكون عندك هذه الثقة هذه راح تخليك نتايا t'avancer، في نفس الوقت ما تخليش، راح تنقص وتنحي من عندك هذوك الاحاسيس السلبية كيما الغيرة كيما الحسد كيما هذوك كل يروحوا، parce que ça y est انت لقيت روحك وعرفت روحك وراك ماشي في الطريق وين انت vous allez vous réaliser. Vos décisions ترفدوهم في l'aisance. Donc هذا ثاني اعتقاد لازم يكون عندنا، راح يخلينا on avance et نلحقوا لواش حابين. اعتقاد واحد اخر ثاني وقلنا الثالث معاه، قلناه نعطي لنفسي هذاك الحق للخطا، باللي انا من الخطا نتعلم، وربي سبحانه خلق الانسان خطاء وما كانش اللي ما غلطش في الدنيا هذه، واللي يقول انا ما غلطتش donc هنا راه كي juste يكذب على روحه، لانه نغلطوا ونغلطوا في كل الميادين. بصح لازم نتعلموا من الاخطاء تاعنا ونستفادوا منهم pour pouvoir avancer. اعتقاد ثاني يكون عندنا c'est que كل حاجه تكون في وقتها، donc ما لازمش هذيك تاع خايفه ما تكونش الحاجه في هذاك الوقت، لازم نمشي ندير واش لازم، mais toujours نكون في هدوء ونستنى الحاجه تجي في وقتها، لانه قد ما انا نحوس عليها درك وانا ما قدرتش نديرها في هذا الدرك، يعني في هذا le moment، لا راح تخليني نشوف روحي بلي راني incapable et je perds ma confiance. Non، نمشيو مع الحوايج ونمشيو مع الوقت، كل حاجه تجي في وقتها، وياك ربي سبحانه اللي يعرف الوقت تاع الحوايج. اعتقاد واحد اخر ثاني اللي لازم يكون عندنا هو تاع بلي ربي سبحانه خلقنا احرار، يعني خلقك libre. علاش تربط روحك بالاخرين، تربط روحك بالناس، وخاصه يعني واش حبيت نقول le regard des autres، نظره الاخرين ليك. هذا اعتقاد خاطئ، donc لازم تتحرر منه، ولازم يكون اعتقادك باللي انت راك خلقك ربي حر، وباللي عندك كما قلنا من قبل الحق تاع ما تنجحش ولا تغلط ولا هاد الحوايج الكل. والاعتقاد اللي عندك باللي الناس راهي تشوف فيك والناس راهي تعسك والناس راح تضحك عليك، toutes ces fausses croyances لازم يتنحاو. لازم يكون عندك الاعتقاد باللي كل واحد راهو عايش روحه، وكل واحد راهو لاهي بوش يوصله هو لكي يقدر يعاون. وهذه شوفها من روحك، كي تقدر تعاون عاون، ما تقدرش تعاون راك تلاهي بوش انت لازم تكون l'objectif تاعك. Donc لازم التحرر من نظرة الآخرين. هذا اعتقاد ما باليش دركا شحال راني وصلت في le nombre، mais المهم نكملوا مع هذه الاعتقادات. الاعتقاد ثاني بلي كيما قلنا بلي عندك واش كاين كله باش توصل. لازم ثاني كي يكون عندك الاعتقاد باللي ما تقدرش تعرف كلش، ما تقدرش تفهم في كلش، ما تقدرش يكون عندك كلش. Donc خلقنا ربي سبحانه نحتاجوا للناس، وعلى هذيك ما تعرفش حاجه عادي، il suffit juste demander من واحد اخر اللي يعرفها. كي تغلط في حاجه ثاني عادي، il suffit juste demander من واحد كيفاش تصلحها. Donc خلق ربي الناس باش نتكاملوا، باش تعرف كلش، حتى تقول من الميدان تاعي، حتى وفي الميدان تاعك ما تقدرش تعرف كلش، لانه الانسان يبقى toujours دائما محدود. Donc on est toujours limité، il faut l'accepter. Justement الاعتقاد رايحين نروحوا ليه دركا، c'est l'acceptation. La personne, elle doit accepter باللي elle a des limites. On est limité. ربي سبحانه خلقنا هكذا، هو على بالو علاش. Donc ما ديرش ضغط لروحك وتاع لازم تعرف كلش ومن بعدك ما راح تعرف والو، راح تكون bloqué justement، لانه الناس اللي تروح ال perfectionnisme، يعني هذوك باش يكون مثالي، هنا en général la personne, elle perd sa confiance en elle parce que jamais راح توصل لها. Donc نتقبلوا نفوسنا كيما راهي، نتقبلوا الحوايج الملاح فينا ونحاولوا نحسنوهم ونحاولوا نافونسيو بهم، ونتقبلوا الحوايج اللي مش ملاح فينا. اللي قدرنا نصلحوه ها OK, très bien, راح نصلحوه et on avance encore. Si maintenant je peux pas corriger, là mais normal et عادي et j'accepte هذا le défaut ولا هذا le manque اللي فيا ونكمل et نستغلو كيفاش يقدر يعاونني ولا ما يقدرش يعاونني، نخليه de côté, mais j'avance et je dois avancer dans ma vie. Donc, ce sont les croyances qui nous aident à avancer dans notre vie. Ce sont les croyances اللي يخليونا نزيدوا ثقتنا في نفوسنا أكثر وأكثر. Des croyances, نروحوا دركا justement نشوفوا les valeurs. كنت قلت لكم المرة اللي فاتت les valeurs كي يكونوا mal classées يخلقوا لنا des blocages حتى هما ويعطلونا على باش نوصلوا nos objectifs. المره اللي فاتت aussi مديت l'exemple تاع la valeur ولا القيمه تاع la sécurité، كي نحطوها مع الاول وتكون هي الاولى كيفاش تقدر تبلوكينا، parce que احنا القيم، si je cite، يعني مد هكذا قيم، عندنا القيمه la sécurité اللي قلناها، عندنا قيمه الحب، عندنا قيمه l'amour، عندنا قيمه le travail يعني العمل، كاين la valeur responsabilité. Donc on a beaucoup de valeurs. Mais justement, il faut savoir les classer et هذا le classement d'une telle façon اللي يخليني j'avance dans ma vie. الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها c'est que هاد les valeurs كي يكونوا classées، دائما الاولين هما اللي يجيبوا معاهم اللي وراهم. Donc قد ما تكون اعتقاد محطوط في الاول، donc هو باش يجيب اللي معاه. لو كان نمد برك كيما المره اللي فاتت قلنا يكون خطا في le classement وتكون هذيك la valeur sécurité هي اللي مع الاول، donc هنايا انا لازم تجي من وراها مثلا la valeur نقولوا مثلا تاع العمل، ولا تجي من وراها la valeur honnêteté, d'accord? Donc هنايا انا مادام حطيت la sécurité، معناتها انا لازمت لي la sécurité باش نكون honnête، لازمت لي la sécurité باش نخدم. Donc هنا راح يكون تعطيل. لكن لو كان نحط مثلا دركا انا la valeur الاولى تاعي مثلا الصحه، la santé، donc معناتها هنا انا رايحه كي نجي نرفد اي décision رايحه نشوف باللي est-ce que في هذا الشيء كاينه صحتي ولا لا. لا راح لكان كاينه صحتي، donc راح نروح نرفد هاد la décision ونمشي في هاد الحاجه. ما كانش صحتي، مش راح نرفدها. Donc هنا هاد la valeur صحه كي راهي مع الاولين حاجه مليحه، راح تخليني ما نضرش روحي. Imaginez كان العمل قبل الصحه، donc انا يعود عندي عمل، لاش هذا العمل راح يودر لي صحتي كل، انا مادام عندي la valeur القيمه هي العمل راح نروح فيها، avec le temps راح من بعد نخسر انايا ma santé. Donc على هذه la santé تجي قبل le travail من هنايا، donc راح تكون كاينه la bonne santé ومن بعد يجي معاها نفس الشيء. درك انا مش راح نملي عليكم كيفاش تحطوا les valeurs تاعكم، نتوما راح تخيروهم كيما نتوما كل واحد كيفاش حياته. Mais المهم اللي حبيتكم فيها درك c'est que راح نديروهم واعيا، يعني وانتم واعيين راح تشوفوا كيفاش تحطوهم d'une telle façon ما تضروش وتكونوا مرتاحين et en même temps vous avancez. Parmi, je donne juste les valeurs اللي يقدروا يعاونونا باش نربحوا هادو في les choses اللي قلتهم دركا كل، مثلا كي ندير الايمان ولا la foi، هذه كي تكون مع الاول مش راح تبلوكيني في حتى حاجه، وفي نفس الوقت راح تعطيني راحه pour avancer. كيما قلت la santé، puisque ما نقدر ندير حتى حاجه بلاش صحتي، donc و même ندير avec le temps, si je perds ma santé, ça sert à rien. Donc على هذه حتى كي تكون مع الاولين فهاديك c'est quelque chose de bien. Aussi la valeur amour، يعني هنايا l'amour كيما قلنا c'est quoi? C'est beaucoup plus de c'est un mélange d'émotions تاع la joie et l'acceptation. Donc هذه هنايا راح تخليني déjà كي نتقبل le fait نتقبل نفسي ونكون مرتاحه، donc تكون مع الاولين. راح مثلا le travail ولا اي حاجه راح تجي responsabilité، راح يجيو بكل سهوله. Aussi la valeur famille aussi, donc la persévérance, la responsabilité, le pardon. Donc هذو كلها des valeurs اللي كيكونوا في ال début راح يعاونوا يخليونا on avance. باش في حياتنا، والاخرين راهم كيجيو من وراهم رايحين يجيو تلقائيا. Donc, j'espère que j'étais claire. Et là, vous voyez à peu près quelles sont les croyances qui peuvent vous aider. Et vous allez commencer à corriger certaines fausses croyances qui vous bloquent jusqu'à ce jour. En même temps, c'est de revoir vos valeurs et comment les classer d'une telle façon que vous soyez épanoui dans votre vie et que vous réussissez. Et donc, pour le prochain épisode, nous allons beaucoup plus parler du vocabulaire ولا des mots ولا الكلمات اللي عندها ثاني تأثير علينا وتأثير على البرمجة، يعني على notre programmation، واللي تقدر حتى هي nous bloque soit في la prise de décision ولا la réussite dans la vie. Donc, je vous remercie, يعطيكم الصحة, de m'avoir écouté. Si vous avez des questions, je serai toujours ravie de vous lire et de vous répondre. Restez positif.